عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناه مع رزان. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وتكون احوالكم طيبه وتكونوا على خير. شكرا لكم على المتابعه المستمره، شكرا على تعاليقكم اليوميه، وشكرا ومرحبا باصدقائي وصديقاتي الجدد. مرحبا بكم في يوم جديد مع وصفه جديده ومع رزان. بالنسبه للوصفه او الفيديو اللي غنشارككم اليوم هي عباره عن شوربه او حساء من الخضروات الصحيه المفيده لتعزيز وتقويه الجهاز المناعي. ان شاء الله غادي نشوفوا هذه الشوربه ونشوفوا المراحل والمكونات وكذلك الطريقه. المكوناتها مهمه، مفيده للصحه، مفيده للجهاز الهضمي، مفيده للجهاز المناعي، وكذلك ازاله السموم من الجسم بصفه نهائيه. ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكون الاول غادي نحتاجوا القطع من الدجاج او قطع من الدجاج او طريفه من الدجاج. يستحسن يكون بلدي، الا كان كتكون الشوربه رائعه والمذاق يكون روعه، وكذلك كتكون مفيده جدا لتدفئه الجسم وكذلك لتعزيز الجهاز المناعي. وغادي نحتاجوا القبيطه ديال القزبور، غادي نحتاجوا الزيت البلديه، غادي نحتاجوا كذلك البطاطا الحلوه مهمه جدا في هذه الشوربه. غادي نحتاجوا القطع من كمنسمات، غنحتاجوا القطع من الكركم طري، غادي نحتاجوا كذلك الكوسه او القرع الاخضر اللي كنا كنعرفوا الفوائد ديالها في طرح السموم، من يعني كتساعد على طرح السموم من الجسم بصفه نهائيه، ومفيده كذلك لذوي اصحاب اضطرابات الجهاز الهضمي، الناس اللي عندهم مشاكل في الهضم، الناس اللي عندهم كيعانيوا من الغازات يعني بكثره، الناس اللي عندهم الهضم يعني سوء هضم. مهمه جدا لتعزيز وتقويه صحه الجهاز الهضمي يعني بواحد الشكل كبير. ان شاء الله غادي نشارككم وصفات مهمه للناس اللي عندهم اضطرابات ومشاكل في الجهاز الهضمي. وكذلك غادي نحتاجوا للجزر اللي هو مفيد كذلك وعنده فوائد كثيره يعني لا تعد ولا تحصى على الجسم ديالنا بصفه عامه. وغادي نحتاجوا كذلك كمنسمات الفصين من الثوم، وغادي نحتاجوا 5 ملاعق كبار من الارز، ويستحسن يكون الارز بسمتي كيجي زوين ورائع في الشوربه. جميع الشوربات اللي كنحضر انا كنحاول انني نضيف فيها هذا الارز البسمتي رائع جدا. وخليكم معايا تشوفوا الطريقه. بالنسبه الا كان غير الدجاج عادي ما غادي يحتاجش منا بزاف الوقت، غادي نديروا ليه واحد الماغيناد لمده ديال 5 ساعات. قبل ما نحضروا الشوربه غادي ناخذوا الزنجبيل طري، نص معلقه السكينجبير طري، انا راه حضرته من قبل بطبيعه الحال. وغادي نحتاجوا كذلك الكركم، يعني الكركم مسحوق حتى هو نص معلقه كبيره. غنحتاجوا الملح والفلفل الاسود او الابزار على حسب الذوق. وغادي نرقدوا نديروا هذيك لا ماغيناد في هذوك الطريفات ديال الدجاج ونخليوه 5 ساعات 6 ساعات. الا كنا غادي نوجدوا الشوربه في المساء نحاولوا نوجدوها يعني مباشره مورا وجبه الغداء. الا كنا غادي نوجدوها في الصباح يعني كشوربه اضافيه في مع وجبه الغداء، نقدروا نوجدوها في الليل او في الصباح يعني في الصباح الباكر. نديروا هذاك لا ماغيناد ونديروا هذوك الفصين من الثوم حتى هما والربيطه ديال القزبور والزيت البلديه، ونخليو هذوك طريفه الدجاج يشربوا هذيك المكونات وهذيك المنسمات. وان شاء الله غادي تلقاو الشوربه غادي تكون الشوربه لذيذه جدا وصحيه 100%. خليكم معايا على ما ندير الدجاج والبصل ديالي والثوم عفوا نديرو في الطنجره يتشحروا واحد شويه ويتقلاو. كيف ما كتشوفوا معايا اخواني اخواتي، خديت الطنجره ديال الضغط ديالي وضفت طريفات ديال الدجاج وضفت المنسمات فصين من الثوم وضفت كذلك الكركم عويدات ديال الكركم وضفت كذلك القزبور القبيطه ديال القزبور وبصيله صغيره وحده شلطتها. وغادي نخلي الدجاج يتقلى مزيان وغادي نحاول نسد عليه تقريبا واحد المده، لانكم كتعرفوا الا كان الدجاج غير رومي عادي راه دغيا كطيب معنا وكتوجد معنا الشوربه. الا كان شويه بلدي كيحتاج منا اننا نسدوا عليه. وريت ما يطيب الدجاج ديالي انا غادي نحاول نقطع الخضر قطع صغيره، راكم عارفين كتاخذ واحد الوقت شويه باش نقطعها قطع صغيره. ريت ما يطيب الدجاج ومن بعد غادي نضيفها وغادي نخليكم يعني باش تشوفوا الطبق النهائي ان شاء الله معنا. خليكم معايا. ومن بعد ما يعني حسيت بان الدجاج طاب مزيان ويعني وخدا حقه في الطياب، غادي نحاول نزولو. وهذيك الزيت ضفت تقريبا لتر من الماء
اللي غادي يطيب ليا فيها الخضر ديالي والارز اللي باقي ما ضفتوش. الخضر ديالي ها هي قطعتها كامله، ومازال الارز اللي غادي نضيفو من بعد ما غادي نزول هاد القطع ديال الدجاج. خليكم معايا انا غادي نزولهم. ومن بعد ما زولت القطع ديال الدجاج حيدتهم صافي. داك الماء اللي هذاك لاصوص واللي طاب ليا فيه المرق اللي بقى وطاب ليا فيه الدجاج هو كنزيد عليه تقريبا، يعني كتشوفوا القياس ديالنا كيف ما كنقولوا عيني ميزاني. كنضيف الخضر اللي قطعتها من قبل، كنخلي هذيك القبيطه ديال القزبور يعني. والبنات ما نقولش لكم الرائحه جميله جدا كتشهي. ومن بعد كنضيف مباشره الارز بهذه الطريقه، وكنخليها طيب تقريبا واحد المده ديال 15 دقيقه. وخليكم معايا باش تشوفوا الطبق الاخير وتشوفوا الشوربه ديالنا اللي وجدناها. وانا متاكده انكم غادي تجهزوها لانها صحيه 100%، وحتى اللذه والطيبه اللي فيها رائعه. الوليدات ان شاء الله غادي يستحسنوا المذاق ديالها وغادي يشربوها بسهوله، وتقدروا تجهزوها يعني عدة مرات في الأسبوع لأنها كتستحق وصفة مجربة ومعتمدة عندي أنا دائما. يعني فيما كنشوف شي واحد كيبان لك عيان ولا كتبدا الأعراض ديال الإنفلونزا، أعراض البرد عليه، كتجهزي هاد الشوربة وكتدفي وكتعطي واحد المناعة قوية. وإن شاء الله أنا متأكدة أخواتي أنكم غادي تجربوها لأنها لذيذة 100% وصحية كذلك. مكوناتها كلها موجودة متوفرة عندنا. وان شاء الله خليكم معايا باش تشوفوا يعني اخر مرحله ونشوفوا التقديم معنا وكيفاش وجدات الشوربه ديالي. كاين اللي كيبغي القطع ديال الخضر كتبقى، وكاين اللي كيبغي يديرها في الخلاط او في الميكسور، كل واحد والذوق ديالو. وحتى بالارز كاين اللي كيبغي الشوربه بالارز، كاين اللي كيبغيها بالشعريه او يعني بعض الاضافات اخرى. كل واحد والطريقه ديالو في التحضير، كل واحد الاضافه ديالو، ولكن يعني طريقه تحضير الشوربه والمنسمات الاساسيه هي اللي شاركتها معكم اليوم، ونتمنى انكم تجربوها. وخليكم معايا باش تشوفوا اخر مرحله. وكانت هذه هي الشوربه، ها هي جاهزه ومفيده وصحيه. حاولت انني نزينها بقطع من الفرomاج على قبل الوليدات باش يستحسنوا المذاق ديالها والطيبه ديالها. ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها لانها لذيذه مفيده جدا وصحيه. راكم شفتوا المكونات ديالها كلها مفيده، ورافقتها بطبيعه الحال بالتمر. ونتمنى ان شاء الله اخواني انكم يعني تجربوها لانها شوربه صحيه مفيده 100%. وكانت هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله اخواتي انكم تجربوها وانكم تقدموها للوليدات ديالكم، خصوصا في هذا الموسم اللي كتكثر فيه الانفلونزا، كتكثر فيه الامراض الشتويه، وكذلك الناس اللي عندهم مشاكل كيف قلت لكم في الجهاز الهضمي. مفيده جدا، المكونات ديالها بسيطه، المكونات ديالها خفيفه كذلك، يعني غنيه بالالياف، غنيه بالمعادن، فيتامينات. وان شاء الله نتمنى اخواني نتمنى انكم تجربوها وتشاركوها مع اقربائكم مع اصدقائكم، ونتمنى انكم تبارطاجيو هذه الشوربه مع الاصدقاء ومع الاخوان، وكذلك تفعلوا الجرس ودعموني بلايك. ومرحبا بكم من جديد، مرحبا بكم كذلك في قناتي، ومرحبا بكم وانتظروني كذلك في وصفه قادمه بحول الله. وشكرا للجميع.